وفي عدوى جوه العنبر هي موجوده عباره عن ريحه بس انت مش شايفها، وللاسف هتموت لك كل اللي عندك. العنبر ممكن يكون باين عليه ان هو نظيف والكتاكيت شكلها كويس والناس بتقول لك يا سلام الشغل تمام التمام، بس في الحقيقه في عدو مستخبي ولا بيهزر ولا بيتشاف ولا بيبان، بس بيموت. عدوك المره دي اسمه الامونيا والغازات السامه. عارف الريحه اللي انت بتشمها وبتقول عليها دي ريحه العنبر العاديه؟ هي مش عاديه ولا حاجه، للاسف ده انذار بوجود غاز سام طالع من تحت رجلك. الامونيا بتتكون من فضلات الكتاكيت، وطبعا انت سايب الفرشه مبلوله، وكل ما الفرشه ما تنشفش كويس كل ما الامونيا هتعلى من غير ما تعلي صوتها ولا انت تعرف حاجه. ايه اللي بيحصل ساعتها؟ الكتكوت بيشم الغاز بدل ما يشم هواء نظيف، مناعته تضعف، نفسه يبدا يضيق، وعينه بتدمع، وبعد شويه امراض تنفسيه، والكتكوت ما يكبرش كويس، ويبدا النفوق من غير اي سبب واضح. العدو ده مش بينط مره واحده، بيلم نفسه حته بحته، وانت تقول الدنيا زي الفل. طب تعمل ايه عشان تحمي مشروعك؟ هوي دايما ونشف الفرشه عشان ما تكونش مبلوله، وهات جهاز بسيط صغير وتابع بيه نسبه الامونيا موجوده في العنبر، ولو في ريحه خنيقه طلعت اعرف ان الخطر بدا يخبط على الباب. الغاز ده لو انت ما شفتهوش بعينك الكتكوت شافه، ولو ما صدقتش تحذيري رصيدك في البنك هيصدقك. احذر من العدو اللي جوه العنبر، مش دايما ليه صوت بس دايما ليه تمن.